Madame. Merci, merci. الله يسلمك. علاه؟ قلت لي مدام فولت لي. حبيت ناكل. ايه بصح مازال شوية وقت الفطور. إيه والله غالب، والله غير راني جيعان، كرشي راهي فارغة، ما كليت والو من الصباح. خويا راهي 9 تاع الصباح. ايه على بالي، يا لو كان حاجة خفيفة برك نكاسي بها la croûte. البلاطوات تاع الماكلة مازال ما وجدناهمش. ماكله ما كان، عيطي لل pilote. لا لا ماشي، ما فهمتنيش. دوك نشوف واش كاين نجيب لك. وماذا بك doubler لي شوية في les plats، parce que على بالي بلي نتوما في الطيارة مشحاحين، تمدوا غير شوية، انا ما نشبعش. Bien sûr. الله يسلمك. لما هذا للمانكان تاعنا هذاك. هذاك طرينتي لي انا العار. روحي تمدحي روحي. تفضل monsieur، deux sandwichs pâté على 9 تاع الصباح. اياه الله يبهدلك، وجا الطيارة هذا واش عندكم؟ غير deux sandwichs pâté. Monsieur اللي تحب نحي لك ال pâté وخليك غير les sandwichs، ما كان حتى مشكل. معليش، ما جبتيليش باش نشرب، on sait jamais تحصل لي. حاجة خفيفة بركة، المهم تكون فيها بزاف les gaz باش راكي تعرفي ملاح. خويا وقيل كي كنت صغير ما فهموكش مليح معنى كلمة خفيف. ياه وقيحه انتيا، هكذا تهضري مع les passagers. هيا عيطي لي ال pilote، شوفي عيطي. لا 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 لا، نجيب لك تشرب. شحال من قرعه نجيب لك ولا شحال من citerne؟ تمرقي من ال pilote، ها مالا راحي جيبي لي fardeau. ما يكون لا خاطرك. الله يسلمك. يا الاخرى مدام اختي، اسمعي، ما تنسايش تجيبي لي معاك الهريسه، لاخاطش هاد الايامات نقصت لي l'appétit، هاد اليومين مانيش ناكل بزاف. باين. كيفاش؟ Tout de suite, tout de suite. ما لا قلعي. Bien sûr. الله يسلمك. لما هذا للمانكان تاعنا هذاك. هذاك طرينتي لي انا العار. روحي تمدحي روحي. تفضل monsieur، deux sandwichs pâté على 9 تاع الصباح. اياه الله يبهدلك، وجا الطيارة هذا واش عندكم؟ غير deux sandwichs pâté. Monsieur اللي تحب نحي لك ال pâté وخليك غير les sandwichs، ما كان حتى مشكل. معليش، ما جبتيليش باش نشرب، on sait jamais تحصل لي. حاجة خفيفة بركة، المهم تكون فيها بزاف les gaz باش راكي تعرفي يا لو كان حاجة خفيفة برك نكاسي بها la croûte. البلاطوات تاع الماكلة مازال ما وجدناهمش. ماكله ما كان، عيطي لل pilote. لا لا ماشي، ما فهمتنيش. دوك نشوف واش كاين نجيب لك. وماذا بك doubler لي شوية في les plats، parce que على بالي بلي نتوما في الطيارة مشحاحين، تمدوا غير شوية، انا ما نشبعش. ملاح. خويا وقيل كي كنت صغير ما فهموكش مليح معنى كلمة خفيف. ياه وقيحه انتيا، هكذا تهضري مع les passagers. هيا عيطي لي ال pilote، شوفي عيطي. لا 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 لا، نجيب لك تشرب. شحال من قرعه نجيب لك ولا شحال من citerne؟ تمرقي من ال pilote، ها مالا راحي جيبي لي fardeau. ما يكون لا خاطرك. الله يسلمك. Madame. Merci, merci. الله يسلمك. علاه؟ قلت لي مدام فولت لي. حبيت ناكل. ايه بصح مازال شوية وقت الفطور. إيه والله غالب، والله غير راني جيعان، كرشي راهي فارغة، ما كليت والو من الصباح. خويا راهي 9 تاع الصباح. إيه على بالي.